سعدي سيف علي نائب بطل أولمبي في ألعاب القوى، متحصل على ميدالية فضية في الألعاب الأولمبية، ميدالية ذهبية في الألعاب البحر الأبيض المتوسط، حاصل على عدة أرقام قياسية جزائرية. هي بديت في لابوكس على كل حال، كان عندي زميل كان يقرا معايا كان يدير لابوكس، دونك غراس لوي دخلت لابوكس ومن بعد رحت لو فوتبول وجي ديكوفير الاتليتيزم لعب القوى عن طريق الرياضه المدرسيه. كانوا السباقات المدرسيه، كانت الرياضه المدرسيه حيه شويه، دونك سي اترافير سا جي ديكوفير الاتليتيزم. كان عندنا هذاك الانفلونس نتاع نور الدين مرسلي بولمرقه نتاع الابطال هذوك الافارقه سعيد عويطه، كنت نحلم باش نولي كيفهم. والمنافسه هي بطوله الجزائر للرياضه المدرسيه اللي كانت مؤهله للبطوله العربيه والبطوله المغاربيه، قدرت نتحصل على التاهل وكانت حاجه كبيره بالنسبه لي، والانطلاقه تاعي كانت من هذيك البطوله. جريت دي كروس كونتري، جريت سباقات في الخارج، لكن بطوله عالميه في المضمار بالنسبه لي كانت اول بطوله. تحصلت على المرتبه السادسه وكنت من احسن العدائين في العالم. اول بطوله العالم اللي مارستها كانت في اتين، كنت اوسط وقدرت نجيب بلاصتي مع صدير. عملت المينيما باش نشارك مع لي سينيور، ماشي حاجه سهله يعني ان اتليت جينيور يجيب بلاصتو مع لي سينيور، سورتو كو هذاك الوقت كان المستوى نتاع 1500 في الجزائر كان طالع بزاف. انا كنت بارابور لاج تاعي كنت اون افونس شويه من الجناج نتاعي، ديجا امبوزيت روحي حتى مع لي سينيور وانا جينيور. الالعاب الاولمبيه نتاع سيدني هذاك العام كنت احسن عداء في العالم في ال 5000 حتى في ال 1500، دونك انا رحت لسيدني باش نجيب ميداليه ذهبيه، وكانت عندي اون بريسيون تيريبل تماك لاني كنت الفافوري نيميرو 1. اول مره نشارك في الالعاب الاولمبيه، سيرتو كنت رايح باش نجيب ميداليه كانت عندها طعم خاص، ميداليه فضيه في الالعاب الاولمبيه، كان عندي 22 ans، سيتي كالكو شوز كومون بور مو. بعد الالعاب الاولمبيه تاع سيدني كذلك بقيت كان عندي نيفو تري زيلفي، كنت من احسن العدائين في العالم. جات شامبيون دي موند نتاع ايدمونتون كذلك، خرج عداء اللي فاجأنا هذاك النهار، عداء كيني اللي ربحني في هذيك البطوله. من قبل ما ربحني في حتى تجمع، ومالوزمون من بعد شرا اللي صرا جيتي كونترولي بوزيتيف باسكو كنت نتعامل مع طبيب الماني، وصراو غلطات في البروتوكول تاع الفيتامين اللي كان يمد لي. سيتي ان كو تري دور يعني بالنسبه ليا، بالنسبه للعائله، حتى للناس اللي كانوا يامنوا فيها، لي زالجيريان اللي يحبوا البلاد سا. سيتي فريمون بيريود تري ديفيسيل ا جيري. انا كنت انوسون، انا كنت ناخذ لي فيتامين، ناخذ الادويه، البروتوكول اللي كان يعمله لي يمده لي الطبيب هذاك الوقت. ومن بعد فوالا صرا لي الشيء اللي صرا، سيتي ديفيسيل مي كوم جيتي جان كومام الحمد لله. هذاك الوقت جيتي بيان اونتوري، كان عندي دعم من الجزائر، من الاتحاديه، من المينستر هذاك الوقت، اللجنه الاولمبيه. قدرت نعاود نرجع كومام، ما رجعتش كيما بكري. العام الاول ما كنتش نونطريني، كي بقات لي عام يعني باش تخلص لي لا سسبونسيون، بديت نونطريني يعني بشكل عادي، كنت ندير تربصات كل شيء، درت حتى لي تيست كل شيء. اول سباق انا نشفى عليه عملته سيتي اون سومان ابري شامبيون دي موند تاع باري 2003، وفزت على كل العدائين هذاك لا كومبيتيسيون وهذاك لو روتور. صدير تالمون جيتي موتيفي وكل شيء، عاودت جي دوبلي صدير الخدمه في لي زونطرينمون كل شيء. ومن بعد بداو يجيو المشاكل تاع لي بليسيور، الكور نتاعي ولا ما يتحملش. جريت الالعاب الاولمبيه نتاع اتين، عملت ديزيام، دخلت لا فينال عملت ديزيام. عام من بعد روبرونيت شويه لانه بدلت شويه في لونطرينمون تو سا، لي بليسيور نقصوا. درت شامبيون دي موند تاع هلسنكي وعملت السانكيام بلاص. في الاخر وليت شويه نجري لي كومبيتيسيون سور روت، جريت بزاف لي كومبيتيسيون سور روت. كنت معول باش نطلع الماراثون، لكن ما قدرتش على الماراثون. كيما عباك الماراثون 42 كيلومتر ولا حتى سومي ماراثون، جي فيني بار ماغيتي لانه خلاص وليت طول طون بليسي. كنت قادر نعمل اون او دو فوا شامبيون اولمبيك، بليزيور فوا شامبيون دي موند، لانه كان عندي بوتونسيال. وهاد لي زاتليت اللي عملوا شامبيون دي موند، حطموا الارقام القياسيه عالميه، كرواي موا ما همش احسن مني في الدنيا هذه. يصراو لي زاكسيدون، يصراو امورات اللي ما نقدروش نتحكموا فيهم احنا، لكن اونغرو الحمد لله يعني خرجت بحاجه. نائب بطل اولمبي وبطل افريقي الالعاب الابيض المتوسط، عندي ارقام لحد الان مازال حتى واحد ما عمل احسن منها. مازال نجري بور لا فورم على كل حال، سي جوست بور با غروسير، باش بنادم يضيفوا لي شويه تو سا، او ميم طون باش نقعد في الميدان. راني اونترينور على فيدراسيون، دونك جو بروفيت ندرب مع لي زاتليت. في النجاح يعني يا با سكري في اي ميدان، خاصه في العاب القوه، تطلب عمل مجهود كبير باش يكون نجاح. وهذاك المجهود اي واحد يقدر يديره، يعني كلنا عندنا زوج رجلين، هي يعني الا هذاك اللي ينسيستي
هذاك اللي ما يفقدش الامل هو اللي ينجح.